اليوم بسوي تحدي تبادل البابت الجزء الثاني. ياي! انا احب البابت وايد. انا بعد، انا اكثر شيء احب البابت. جبت بابت جديد، شوفوا مالي. وانا بعد شوفوا. واو، اليوم يصير تنافس. شروط التحدي؟ احنا جبنا هذا. اوكي البورد. مثلا اذا حطيت هذا حط شيء. اوكي حط مقابل. اذا هذا الشيء مو حلو قلها زودي زودي زودي. اوكي. اذا هالشيء ابدا مو حلو احط له اوكي. اذا شيء وايد حلو زي له صح. نتبادل. وقبل ما نبدا التحدي لا تنسوا لايك شير سبسكرايب متحمسه. يلا نبدا. الحين دوري. يلا شوف اختار. اوكي هالكرة، شوفوا هالكرة بابت، واو نادرة جنن. زين فيها اشياء جديدة. يلا شو مقابل؟ هذا المقابل، هذا وايد نادر، لين سلايم. واو 4 حبات؟ 4 حبات. يوم نودي كيلو تخلص يوم تخلي كيلو لون ازرق. شو اختار؟ زود ولا صح؟ صح. يلا اعطيني. يلا انا خليت الفلين، شوفوا كيف له 4 حبات. انا خذيت البابت كرة، الحين بفتحها. انا بعد. ياي! واو ياي انا بفتح مال الفلين. واو صفار يتشكل ما يخترب. واو! يجنن. الحين صار مشكل اللون. واو شوف كيف. الله، مالي ما تمسكين. كرة تنفتح. ها واو واو! هاي جديدة. الله هاي يقدر يشيل معي، يعني يقدر يشيل. شوفوا كيف ترسم بالجنبل. واو كانت جولة حلوة. صح. يلا الحين دوري. يلا شو تختارين؟ شو حط؟ بحط هذا. يلا شو المقابل؟ جيتار. جيتار. مقابل هاي الكرة، شوفوا لونها حلو فسفوري وردي. ها زودي. ازود هاي ترى نادر والله كبير. شوف الفرق. ماينكرافت بابا تبي؟ ستيف. زودي. ازود بعد؟ يا الله شو زودي شيء كبير لازم. كرة. شوفوا هاي الكرة داخل فيها ربوة. ثلاث اشياء. زودي شيء. بعد شيء؟ شيئين. كرة ثانية. اوكي. يس شوف لقيت 4 اشياء. الحين نفتح مالي. شوفوا الكرة. واو. شوفوا عندي حبتين كرة. اسمع الصوت. واو الحين دوري. مستعدة؟ واو. كيف كبير. اوه ثقيلة. تخيلوا هذا بابت فرنش فرايز. مقابل. مقلمة. واو مقلمة بابل. هي شوفوا كيف الجنن. هاي جديدة. واو وايد حلوة. سلان. اوكي ضفدع. ضفدع. شو تتوقعون؟ ازود ولا صح؟ صح. قبل يس. يلا ها مالي. هذا اشياء. شوفوا المقلمة. حط فيها اقلامي داخل. اسمع صوت. شوفوا البطاط مالي اسمع الصوت. الحين بلعب في الدرج. يلا يجنن. الحين دوري. بحط هذا بابت نيون. واو وايد حلو. كبير جنة. هي يبغى شو المقابل؟ هذه الفراولة. ها زيدي. زود. هي هذا القلب. زودي. صاروخ بابل. زودي. ازود. خلاص اوكي عارفة شو اسوي. اوكي شنطة بابل. ياي. واو وايد حلو. واو الله يجنن.
بعد بابت. هذا نيوم باي ذا واي. سكرت الليت. واو نيوم يضوي. شوف يجنن. احلى شيء انه ضوء في الظلام. شفتوه؟ ها اسمعوا. احلى جولة صراحة. خلت اشياء حلوة. انا بعد الجولة الخامسة الحين دوري. بغمض عيني عشان تفاجئ. شوفوا هذا. واو يلا افتحي. هذا اللي شو عرفتي؟ هي حق البود. حق السماعات الايربودز. واو جنن. شوفوا كيف تعليقه. هذا مانجو صح؟ اوكي وريحته مانجو بعد. والله. شو هذا؟ يلا بلي. يعني هذا يساوي بهذا؟ اكيد لا. زودي. شوفوا معي ستريتش يونيكورن. معي 3. اوكي زين. صراحة حبيتهم. على فكرة هاي بعد يستوون سوالة صح؟ صح. شو اوكي. يس هاي اللي حبيتهم صراحة. ايضا نحط الايربود. نروح المكان. شوفي كيف حلو. واو عشان يونيكورن. شوفي كيف ساتسفاي. بدخل الايربود داخل. واو وايد حلو. الله يقدر اعلقه في الشنطة. يمكن اقدر اعلقه هني. بحط قطوة وبقطوة. وبحط ببت كلب. اوكي بحط ببت كلب. 3 اشياء. شو تبديش كبير. هي نجمة. نجمة عملاقة. يلا. اوه يميني هذا. يس. يس خذيت النجمة. نجمة كبيرة وأنا خذيت 3 أشياء. قطة دوغ قلب. حلو والله. كرياتيف. أنا الجولة السابعة الحين دوري. يلا بحط هالكرة. اوكي لونه. بحط اليونيكورن. واو شوف كيف كيوت. كيوت. اوكي زودي. زودي. هذا واو بابت مربع. هذا احلى. شوف كيف في وايد الوان. كرة ملونة. زودي. ما بزود. زودي. ما بزود. يلا يلا خذي اغراضك. أحلى شيء اليونيكورن. انا احلى شيء كرتي زي ما بدلتها. الحين دوري. يلا بحط هذا. شوفي كيف؟ هذا بس كبير. شوفي. ها يجنن. انا ما اقاوم هالكيات. شوفي كيف حلو. شو بتحطين؟ بحط هذا الجامي بير بابل. شوفي كيف كبير. اوكي. شوفي كيف حلو. واو هالغاضب. هذا السعيد. يجنن. ما صدق قمي بير. الجولة الأخيرة. الجولة الأخيرة عشنا. اوكي بحط هذا الشيء. شوفوا كيف. اوكي شو تحط بالجولة؟ خليني اجرب عشان احس حلو ولا. اوه واو غريب. حط هذا. هالكرة. هي أنا أعطيتش إياها. عادي تستوي. زين زودي. بحط اليونيكورن. اكسبت. أعطيني. اوه أعطيني. شو حلو اليونيكورن. الله يجنن. وبس هذا اليوم. ان شاء الله عجبكم. مع السلامة. باي.